انت لا تكون مفكر حالك وصي علي ولا على ميرا. شو دخلك؟ خبرتك؟ لا، ما هي اللي خبرتني حبيبي، ما في داعي اصلا هي تخبرني. في واحد كان مارق بالشارع وسمعان فضايحك يا كبير. شوف، أنا ما راح أسمح أبداً بالشيء اللي عم يصير بينك وبين ميرا، فهمان؟ لك شو دخلك أنت لحتى تسمح ولا ما تسمح؟ مالك علاقة. أنت حبيبي مشكلتك غيرتك اللي عم تاكلك أكل. المراهقين استحوا يعملوا عمايلك. بعدين شو فكرنا أولاد صغار لحتى نسمع كلمتك؟ شو دخلك؟ أنا قلت لك هي مخلوقة، هي الحقيرة عم تستغلك وعم تضحك عليك وعم تلعب عليك، وأنا رضيان. رضيان بأنه هي الحقيرة عم تستغلني وعم تضحك علي. القاضي راضي، أنت شو دخلك؟ اسمع حبيبي، مشكلتك مثل ما عم لك، مشكلتك غيرتك اللي عم تاكلك أكل. ركز مع حالك وركز مع مرتك اللي قاعدة ببيتها ودريانة وفهمانة وساكتة على كل شيء. أنا حر، بعمل اللي بدي إياه وقدام مين ما كان، وأنت ما دخلك. ماشي؟ اللي عم تسويه بولاد نوح بيستاهل هيك صفنة. ليش؟ هلا إذا نور غيران فأكيد مش بسببي. والله؟ لكن بسببي أنا؟ أنت ليش هيك عم تحكي؟ أنا بكل بساطة عم جرب أتقرب من الشباب، يفترض أنهم يكونوا إخواتي. بالأول نحن جينا لهون لحتى تاخدي كل شيء، بعدين حطيتي عينك على نور وصار بدك اياه، وهلا صار بدك تعملي الاخت الحنونه يا حنونه. ماما، كل شيء بدي اياه رح اخده الا حبيب قلبك. بتعرفي ليش عم تحكي هيك؟ عم تحكي هيك لانك ما بتعرفي شو الحب. بحياة عمرك ما عشتي الحب.